بدي اشيل هالتليفون خالص، شيله. نزله. والله ما اللي جايين نحن نتسلى، جايين نلعب تليفون هون. يا يا ولو. زلمة شو هاد؟ افتح انت من عندك نلعب سوا. ما بدي العب، شيل عني. طب عبد صار لك بيجي ربع ساعة يا زلمة، لسه بتقول لي دقيقة ودقيقتين، صار لك أكثر من ربع ساعة بتقول لي دقيقة ودقيقتين، شيل هالتليفون يا زلمة. لك أنا صفى اثنين ولو. لك أنا اثنين يا زلمة، شيل خلينا نتسلى لنا شوي. باش خليتني اشيل الجهاز وبدك تتسلى، ايه باش تتسلى يا زلمة؟ والله شي ملل. ما بعرف ليش نتسلى، والله ملل مزبوط حقك. والله احلى لعبة خليتني اشيل. طلع طلع هذا تنتسلى فيه، طلع. عندي فكرة. شايف لي حاله وماشي. عندي فكرة ابو حماد. ابو حماد. ايش الفكرة ابو عبدو؟ بدك تضرب هذاك الزلمة؟ اضربه، ايدك تعطيني؟ بعطيك 50 قرن. 50 ليرة؟ ايه. انت عند كلامك يا ابو عبدو؟ عند كلامي ابو حماد. جاهز. يلا لا شيطان. احمد؟ مين احمد يا زلمة؟ احمد. عيونك ابو عبدو ضربته. احلى ابو محمد الملك، حبيبي ابو محمد. 50 ابو عبدو، 50. احلى 50 لعيونك. راسي يا ابو عبدو. ابو محمد اول ما تضربه انا ما خرجك، مو ملاك، ما خرجك. واذا ضربته؟ ما خرجك. واذا ضربته؟ بدي اعطيك 100 فوق. قولوا الله. والله لاعطيك 100. تفرج ابو محمد شو اسوي لك فيه. تفرج. يلا 100 لابو عبدو. محمد بارك هون وانا بارك مين هنيك. احمد؟ مين محمد يا زلمة؟ خلص عفوا ابن عمي والله لا تواظني يا زلمة. ايش هالحديقه هاي؟ روح من هون. انا اسف يا عمي، لا تواظني كرمال الله. وانت ابو عبدو والله، وانت ابو عبدو. لعيونك. لعيونك. علي ديرة الله على تشلي شلون؟ احلى ابو عبدو والله. حبيبي ابو محمد، لكن خلينا نتسلى يا زلمة، ايش في بالعمر؟ ايش بعرفني يا زلمة؟ والله كلياتنا ميتين، الله يرحمنا. والله قصة هالعالم هاي كلها مستشفى فيني هون، خليني اقوم اروح احسن ما اكل لي كف ثالث. بس احمد ومحمد يا زلمة. الله يعني خليتك تنبسط. طلع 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 شو انهزم، طلع. ايه انهزم يا حرام. خلاص اكل عصي. الو، شلونك ابو عزاب؟ وين انت؟ بالبيت؟ مين في معك؟ جيب لي، جيبه جيبه وتو، جيبه وتو على الحديقة، أنا عند القوي بستناكم، أنا عند حديقة القلعة، على القوم مع شبابهم بالحديقة، على السريع تعوا، ركض. ايش يا ابو احمد؟ امشي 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 يا ابو احمد، امشي امشي يا هذوليك امشي. ابو محمد. واحد ثاني نتسلى فيه. الله الا ما الله يبعث لنا واحد يا زلمة. والله يا زلمة.